في بنات ما بتهتم، أو بنت بتلاقي قلبها ضعيف، بس في بنت بتمل، بنت بتحارب حالها، بتحارب حزنها، بتحارب وجعها، بتتغلب عليه. في بنت اختارت تعيش، في بنت اختارت تبقى ميتة بالماضي، في بنت تشجعت وضحكت مع حالها على المراية وقالت هالعيون ما بصير يزعلوا، الضحكة ما بصير تموت. في بنت سمحت للعالم يكسروا قلبها. لا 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 تضعفي، ازعلي وحزني ابكي، بس لا تبالغي بحزنك. كوني أقوى من إنه يتحكم فيكي شخص أو ظرف أو شعور. كوني طاغية للألم، كوني البنت اللي بتصير الجدل وتصير إعجاب الكل. لا تخلي حدا يعرف سر كبريائك. حبي حالك أكتر من كل شي. كوني أنانية بقلبك، لا تعطيه لأي حدا، مو كل العالم بتحافظ عليه. كوني أنانية بحبك، تعلمي من تجاربك، تعلمي من حياتك، ولا تزعلي عالشي مضى. لو هالشي خير لإلك ما كان الله بعده عنك. ارضي بحكم الله، وقفي على إجريكي، حطي كحلتك السودا، نزلي شعراتك عكتافك، وروحي وادفني الماضي، ورجعي احيي الحاضر ومستقبلك. نحن ببعض الأوقات بنتساءل، نسأل حالنا ليش بنطلع من الجرح ونبكي ونحزن؟ ليش؟ ما حدا بيحس فيكي غير الله. لو ضليتي عم تشكي وتبكي لأي حدا، لو بحبك عن جد كان حس فيكي من حكيك، من صوتك، من كتابتك، من كلامك، سألك شو فيكي، ما كان طنشك. هو لو بحبك بجد بيعرف شو فيكي بدون ما يسألك. نسأل ايه ليش قلبنا بضل مكسور؟ ليش بنضل بنحزن؟ ليش بضل في إشارات استفهام كتير براسنا وما بنعرف ليش؟ بس الله اللي بيعرف هذا الشي. مشان هيك كوني قوية.